احبابي في الله، السلام عليكم ورحمه الله. النهارده ان شاء الله ازاي نصلح لمبه الليد بطريقه سهله جدا وبطريقه عمليه وفي اسرع وقت باذن الله. انا عندي بعض العيوب اللي ممكن تظهر عندي، ان المكثف ده يكون منتفخ، طيب ازاي اقدر اصلح الليدات دي؟ بصوا يا جماعه، الليدات ديت كلها على التوالي، يعني الليد ده بيدي لده، يعني ده موجب مثلا وده سالب، ده موجب ده سالب، ده موجب ده سالب، كل الدايره دي كده مع بعضيها هي جزء واحد، والدايره دي كلها مع بعضيها التانيه جزء واحد. فلو اي واحد من دول فصل، كل الدايره دي كلها هتفصل. طيب لو المكثف باظ، المكثف اللي ورا، وده بيكون قوته، بصوا معايا كده يا جماعه، معايا القدره اللي عليه 250 فولت على 10 ميكرو، 200 وكام و50 فولت على 10. ظهر قدام حضراتكم كده دلوقتي اهوت 250 فولت على 10 ميكرو. هو ده القدره اللي ممكن يتحملها المكثف اللي قدام علشان بيشتغل على 220 مباشره. يبقى انا عندي هنا 250 على 10 ميكرو، عندي الليدات كلها بتشتغل ورا بعضيها. عندي دي دايرة اسمها دايرة السيليكونات أو دايرة التوحيد، اللي هي بتوحد لي التيار اللي بيشتغل مع المكثف، يا جماعة مع المكثف. أنا لو جبت الأفو يا جماعة وظبطته على الجزئية ديت، شايفين الأفو بتاعي هظبطه على الجزئية دي، اللي عنده أفو شغال بيه. بصوا يا جماعه، همسك الطرفين بتوع الافو، شايفين طرفين الافو؟ لو انا لمستهم على بعض كده، بص كده القرايه. طيب لو انا بقى لمستهم على الليد نفسه، ايه اللي هيحصل؟ خلي بالكم معايا كده، خلي بالكم يا جماعه، معلش انا اسف، انا عايز اديكم المعلومه بس للاسف ما عنديش حد بيساعدني في التصوير الوقت حاليا. بصوا يا جماعه، همسك الليد ده، الافو بتاعي اهوت، هبدا اشوف الاطراف بتاعتي. عندي طبعا السالب والموجب، سامعين الصوت؟ طيب انا بقى لو مسكت الدايره بتاعتي وبدات المس على الاطراف، ما نورش. طيب لو عكست الاطراف بالطريقه دي كده، بالطريقه دي، بص يا جماعه، الليد عندي نور، اللي بعديه هينور. بص يا جماعه، بصوا كده افضل امشي مع الدايره جزء لغايه ما اعرف. بص يا جماعه، المكثف اللي بعد الدايره اللي بعديه، شايفين؟ سعدت بيكم، محمد زكريا، ومتشكر قوي. اللي عايز يشترك في القناه او في اي معلومه عايز يعرفها ممكن يتصل بيا على الرقم الموجود.